أنت فادي؟ إيه أنا. قد كان صار لكم تعرفوا بعض أنت وساندي؟ يعني تقريبا من أول الصيفية. أنت آخر واحد شايفها لساندي، آخر واحد حكي معه. لوين كنتوا رايحين لما صار الحادث؟ ساندي يومتها زهقت من ال party، وكان عبالها انها تعمل ride بسيارتي، بس هيك. ليه خليتها تسوق؟ كنت خايف على حالك؟ كنت خايف عليها؟ بلا، ما كان بدي خليها تسوق هي، بس كان عبالها وعندت، وصرت قلها انه ما تسرع، بس هي ما كانت ترد علي. كانت حابة انه حابة شو؟ احكي ما تخاف. انه يعني هيك حابة كانت تجن، انه كلنا عنا هيدي اللحظات. صح، معك حق، كلنا عنا هيك لحظات، لحظات جنون. شو احساسك انك بقيت عايش وهي ماتت؟ كنتوا متعاطيين شي؟ انت عطيتها شي؟ لا لا اكيد لا، مستحيل. يعني ما ساندي ما خصها ابدا بشي، يعني خصه ولا حتى انه كانت تجيب سيرة او تحكي بالموضوع. بتعرف انه عملوا لها فحوصات؟ بتعرف شو كانت النتيجة؟ شو؟ ولا شي، ما لقوا شي. لو غير هيك كنت أخدت لك قلبك من محله وبعته لأهلك هدية. فيك تروح. جرب بعد عن هالأجواء، لاقيلك شي شغلة محترم، عندك كل المستقبل قدامك. عن إذنك.